هو وصل اللي انا عارفاه اسمه شبه مين؟ مين ده؟ مين اسمه ايه؟ ليدو. ليدو ده لا ده انت احلى منه والله. ده ليدو ده ليدو. مين اللي قال لك لا؟ انت بترمي على مين؟ بترمي على مين؟ مش يا سفاح. لا مش سلطان ده. انت قاعد على طول في